جاءوا لمكة والحنين يحفهم. الله أكبر كبر الحجاج. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أيها المسلمون، ونحن في هذه الأيام نتهيأ لرحلة عظيمة إنها الركن الخامس من أركان الإسلام، حج بيت الله الحرام. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5، وذكر منها حج بيت الله الحرام. حج بيت الله الحرام ركن من أركان الدين، ركن من أركان الإسلام، ومبنى من مبانيه العظام. في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وأخبر صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح أيضا أن الحج يهدم ما قبله، وأن من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من حجه كيوم ولدته أمه. الله أكبر، ما أعظم فضل الله علينا. الحج واجب مرة في العمر لمن استطاع إلى الحج سبيلا. فمن استطاع الحج فإنه يجب عليه على الصحيح من أقوال العلماء على الفور أن يبادر بالحج، فإن الإنسان لا يعلم ما يعرض له في قادم الأعوام. وعلينا أن نتأسى برسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نقتفي هديه وأثره، وأن نتلمس خطواته صلى الله عليه وسلم، كما قال: خذوا عني، أو قال: لتأخذوا عني مناسككم. جدير بنا أن نتعلم مناسك حجنا، وألا نشدد على أنفسنا أيضا، أن نترخص بما رخص به النبي صلى الله عليه وسلم فيما يكون من أحكام الحج وفي كل أمور عباداتنا. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم مباركين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.